الهضرة الحقيرة ديال راه ما يمكنش اختي مايا، راه ما يمكنش مايا ولا كريمو ولا كمال الباشا تاخذهم كقدوه بالنسبه، يعني شنو النصائح؟ الواحد خصو يدير تجربته، نتوما كتعمموا. يعني انت بالضبط اللي غادي تخوري مزيان حيت بليده انت وانت وانت اللي عندكم هذا الفكر هذا، بليدات. عندكم الزهر في 2025 لقيتو ناس فحالنا كنبينوا لكم طريقه العافيه، حيت راه ما كاينينش بزاف المعادلات. راه واحد مطلق عنده الدراري، لايح الدراري ما عاقلش عليهم، تساوي حقير. لاش باغا تثيقي انه ما حقير؟ لا اختي سمحي لي، عندي التجربة ديالي. اولا مرتو كانت مسطيه، ثانيا مرتو كان فيها النقير، ثالثا مرتو كانت موسخه. انت حماره bien sûr. زيدي كملي، مرتو اش فيها؟ انت غتولي نفس الانسانة اللي كيقول لا la même chose. ثاني راجل. المهم هاد les exemples كاملين اللي كنعطيوكم من النهار بدينا كنديروا اللايفات وانتم تخرج العينين والتبرهيش، ولكن حنا justement حيت صغار وبروشات ما بغاش تصنتوا. et donc كتقولي لا، واحد يدير التجربة ديالو، ما يمكنش يعني كلشي خايب. سيري بهاد ال système تعرفي راسك مع من، jusqu'à preuve du contraire البليده.